طبعا الحمد لله. اول فيديو بعد الحلاقه وواضح ان وشي بقى عباره عن حواجب بس بعد الحلاقه. ما علينا. ليه بقينا بنتدخل في حياه الناس؟ يعني ليه الناس بقت حشريه قوي؟ يعني لقيت ناس كتير فاهم احلق احلق. انت مالك يا اخي؟ احلق ولا ما احلقش؟ هو انا شعري ده بينزل قشره عندك انت؟ ده انت غريب. ونفس الشخص اللي يقول لك احلق فاهم جه تلاقيه بعد ما حلقت تلاقيه جاي يقول لي ايه ده انت حلقت ليه يا عم؟ ده كان شعرك حلو قوي عليك. انت يا ابني مجنون يا ابني، انت عندك انفصام في الشخصيه. الناس بقت حشريه قوي يا حسن. آه آه انت هتتكرر ولا ايه؟ طلعناش من المود بقى عشان قرفانين من ده. الناس بقت حشريه قوي صح؟ آه طب ما تنجز. الناس بقت حشريه قوي صح؟ طب ليه بقى حشريه؟ طبعا عشان بس خلاص بقى بجد والله، ليه الناس بقت حشريه؟ يعني انت شايف ان فعلا الناس بقت حشريه جدا صح؟ طب على كده مش هنخلص. تشرب حاجات دخان. هصور ومش هصور تاني. بص طبعا هو آه طبعا قول جملة بقى، قول جملة، قول جملة، يعني قول بجد والله الموضوع اللي عايزين نتكلم فيه يعني. طبعا طبعا ايه الكاميرا تحت. خلاص بقى خلاص بقى. خلاص خلاص آه طبعا انا مثلا ب- ببقى جاي ماشي على ناحية الشمال، واحد بيقول لي امشي على ناحية اليمين. انا اقول له ليه يعني اقرف بقى، هو انا اقرف اقرف هو اقرف. انا يعني لو فضلت ماشي على الشمال كده بص اقفل هاخد وشك اهو. مخالفة. اقفل وشك اهو بس اهو. وانا لو مشيت ناحية الشمال هاخد مخالفة؟ انت غريب قوي. غريب قوي قوي. ماشي يلا هو